اتفضل يا حبيبي. ماما جابت لنا الاكل بقى بتاع الصباحيه. ربنا يخليكي ليا انت وماما. بيخليك ليه؟ جايبه لنا ايه بقى؟ ايه ده يا شيماء؟ ايه اللي امك جايباه ده؟ ايه يا اسامه، ايه المشكله يعني؟ جايبه لي كشري. كشري يوم الصباحيه وايه وخوخايه. خوخايه أيوة، واحده. عارفه ان انا بحب الخوخ. يعني كمان جايبها لك انت وانا لا؟ ايه المشكله؟ ماما بتحبني يعني، وبعدين فيها ايه كتر خيرها يعني ان هي جابت كده. هو ايه اللي كتر خيرها يا شيماء؟ حد يجيب كشري في ليله الدخله؟ يعني الواحد كده يفتح البتاع يلاقي حته فرخه، لحمه، يعني حمامتين، الطبيعي اللي الناس كلها عايشه فيه، انما جايبه لي كشري. عادي يا اسامه، احنا نباتيين. انا اصلا ما بحبوش، يعني جايبه لي كشري. خلاص كليه بقى، كليه هو والخوخيه بتاعتك. يا اسامه يلا احسن اكل الخوخ. صباحية مباركة يا عريس. الله عليكي. عامل ايه يا حبيبي؟ الحمد لله. خد يا عين امك، جبت لك اكلك اهو. بيتزا؟ بيتزا بالسجق. سجق كمان؟ ايه وحشة؟ يعني امبارح يا حماتي جايبه لي كشري والنهارده جايبه لي بيتزا؟ هو انت يا جوز بنتي زعلان عشان جبت لك كشري؟ هو حد طايل الكشري النهارده؟ شوف الرز بكام والعدس بكام والمكرونه وصلت يا اخويا 30 جنيه. قالوا زعلان ايه؟ وبيتزا اهي جايبها لك تاني يوم عامله 100 جنيه اصلها بالسجق. ايه داخل على طمع ولا ايه؟ انت مقتنعه؟ مقتنع؟ طبعا مقتنع. كلها انت وبنتك والخوخه اللي جوه. ليه ما يلا بتاكلوش؟ يا حماتي انتوا جننتوني، انتوا خلاص روشتوني. جايبين لي بيتزا وكشري. انا عريس، بقول لكم عريس. وهي يعني عريس؟ ما انا عايز اكل كل حاجه، ممنوع عنك ولا ايه؟ والخوخه اوعى تكون كلتها من البيت، انا جايبها لها خوخه عشان عارفه اني بتحبها. يعني انت جايبه لها واحده بس؟ على قدها، امال ايه؟ المهم انت هتاكل من البيتزا دي ولا مش هتاكل منها؟ لا مش هاكل. يبقى حلال على شيماء. الحمد لله الحمد لله يا رب، انا عارفه ان بنتي بتحب بالسجق، اخش اديها لها يا عريس. عايز حاجه؟ سلام. لا حول ولا قوه الا بالله. ايه ده؟ مقتنعه باللي هي بتعمله؟ انا مش فاهم. ازيك يا حاج؟ حبيبي ابني، حبيبي اصل بص بقى. انا مكسوف قوي منك. امك النهارده تعبانه وما عملتش اكل، قلت اطب عليك عريس جديد بقى يا عم. تلاقي عندك بقى بط ووز وفراخ وحمام وسمك وجمبري. اخش اكل بقى براحتي. ايه ده؟ وحماتك كمان هنا؟ يا حلاوه يا حلاوه، ازيك عامله ايه؟ ايه ده؟ الله، بيتزا وبالسجق كمان وماله. اهي تصبيره قبل الغدا. ولا اقول لك يبقى انا اخدها معايا عشان امك ما عندهاش اكل. يلا بقى قوم اتلحلح بقى، ورينا الفطاير الحلوه بتاعتك. بقول لك يا حاج، أيوة. البيتزا اللي انت خدتها دي انا جايبها لبنتي، تاخدها فين؟ نعم، جايبها لبنتي. ده بدل ما تجيب لها حمام وفراخ وبط ووز وفطاير فطير مشلتت تقوم تقولي جايب لها بيتزا؟ وانت داخل فاضي على ابنك ليه؟ ما جبتلوش يا اخويا انت الاكل ده ليه؟ يا نهار ابيض. ايه فين امه؟ ما جاتش معاك ليه؟ كانت جابت لها فرخه مشويه ولا جابت له حاجه؟ ده انا دخلت في حاره سد. طب لو سمحت هات البيتزا عشان بتاعه البيت. اوعى كده، اوعى. بص حتى يا البيتزا ابني. بتاعتي طمعانين فيها. بص يا ابني. لا حول ولا قوه الا بالله. هو مال ابوك يا ابني؟ الله يكون في عونك يا ابني، انا ماشي. الله يكون في عونك. بيتزا على شويه. يوم الصباحيه. هو الراجل ده داخل على طمع عليه يا بنتي. كمان قاعده ولا ايه؟ ما اقعدش مع بنتي ولا ايه شويه؟ انت قاعد انا مش معانا ليه؟ عارفه. كمان قاعد معاكم ليه؟ ما تروح تشوف امك تعبانه ما جاتش تبص عليك. روح يمكن تلاقي لك حته فرخه ولا اي حاجه عندها. والنبي انا قلت لك بلاش الجوازه السودا ديت. اعمل ايه يا ماما وانا بحبه برضه؟ حبه اذا كان مش عاجبه ولا الكشري ولا البيتزا، كان عايز اجيب له ايه يا اختي؟ هو من كتر ما كان بيخش علينا داخل بشنط وخارج بشنط. خلاص بقى يا امي، اعمل ايه؟ هو بقى كده طبعه كده، اعمل له ايه الله بقى؟ يكون في عونك يا بنتي، انا قايمه ماشيه انا كمان. المهم تاكلي البيتزا، ما تخلوش ياكل منها حاجه خالص. لا هو اصلا ما بيحبش البيتزا بالسجق. بس الله يبارك لك، اي حاجه ما بيحبهاش قولي لي عليها وانا هجيبها لك. خلاص يما، يلا يا حبيبتي سلام عليك. يا حبيبتي، هذا ناكل البيتزا بقى.